الذي كان حادثا في الشوط الاول ولا زال موجود في الشوط الثاني، وفي مرور جول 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 لبرشلونة. ليونيل ميسي ما يسامح برشلونة وما يسامح ميسي، لأن فرنسا في شوط أول ممتاز، لكن عندما تكون الأمور كذلك وراءها يأتي ميسي ويسجل وبالتالي يتقدم. عمل شوف الأول ثم الثاني ثم الثالث، انتهت الأمور خلاص. لما تصل الأمور عند هذه النقطة وهذه المكانة تكون الأمور منتهية أو في حكم المنتهية. يتقدم بهذه الصورة، يتلاعب بهذه الصورة ويسجل بهذه الثقة، وبالتالي سفير النوايا الحسنة، لكن نواياه أمام فالنسيا ليست حسنة إطلاقا. يتقدم برشلونة مدريد، ولدينا محاولة عن طريق تيري أونري. مباراة ممتازة لتيري أونري مساء اليوم، وميسي في المكان المفضل يسجل. نعم، جول في المكان المفضل وعلى قدم المفضلة وبالصورة المفضلة، وبرشلونة ما عليه خوف طالما ميسي يتنفس الهواء. ما عليه خوف يا جوارديولا طالما يشم راسه الهواء. ليونيل ميسي يتألق ويتقدم ويسجل هدف ثاني. ماركة ليونيل ميسي والله ما عنده حق الوالد لما انزعل على ان المولود الثالث ولد. شوف التقدم. هذه ألعابه وهذه أهدافه وهذه كراته، والهدف الثاني خير دليل على الموهبة الكبيرة جدا للأسطورة ليونيل ميسي. يتقدم واثق الخطوة ويضع الكرة بهذه الصورة. الرقم 10 الذي كان على ظهر مارادونا في برشلونة يستمر هذه المرة، والتانجو الأرجنتيني حاضرا، والأرجنتيني الخامس عشر. ويا إلهي كرة جول ثالث، ثلاثة ميسي لا شيء فالنسيا. نعم، 3 ميسي لا شيء فالنسيا. شوط أول كانت الأمور صعبة على برشلونة، لكن شوط ثاني الصعب يتحول إلى سهل. يا جماعة يسجل الأهداف وكأنه يشرب ماء، يعني ما عنده مشكلة إطلاقا. الكرة تبعد، وكلمة السر في الشوط الثاني بجانب ميسي دخول النجم الكبير تيري أونري، لكن هاتريك للنجم الكبير ليونيل ميسي. هو زعلان الوالد ان الثالث كان ولد، لكن الثالث الان في الملعب يجيبه الولد الشقي، الولد الذهبي، وبالتالي ثلاثية.